كيفاش نديروا لونتروتيان، كيفاش اون سو بريبار، شنو هما لي كيسيون، شنو لي بيي، شنو هادي. واليوم غنهضروا على لو سي في. الوغ بروميير دي شوز اللي غنهضر فيها على السي في هو لا فوتو. La photo, sachez que la photo, elle peut être en votre avantage comme elle peut être en votre désavantage. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que هاد الصورة تكون ضدك كما تقدر تكون في صالحك. يعني إلا كانت الصورة sache que خصها تكون اون فوتو بروفيسيونيل، ما تكونش اون فوتو بحال انا كنت في البحر درت تشيز. لا فوتو ماشي انا دايره غنبوستها في سناب شات ولا غنديرها في انستغرام ولا لا، هذه سي اون فوتو بروفيسيونيل. دونك خاصها تكون لو بلو نوتر بوسيبل، ما نكونش فيها مصاوبه واحد سورتو بور لي في ما صوب واحد الشعر اكسيسيف، واحد الميك اب كثير، واحد باسكو ما عرفتيش انت مع من كطيحي، ما عرفتيش لو ريكروتور ديالك شكون هو. تقدر تكون اون فام، تقدر يكون ان نوم، تقدر جينيرالمون لي فام ما كيبغيوش يشوفوا بحال داكشي. دي جينيرالمون انا ما جو فو كيك سورت، انا كيعجبني نشوف لو كونتوني دو سي في، جو فو د لا فوتو. ولكن لو ريكروتمون اون جينيرال ملي كتشوف لا فوتو كتعطي بون و موفيز امبريسيون. دونك ما ديرش اون فوتو لا تعطي موفيز امبريسيون. بالنسبه للدراري اوسي، ما انت ما غاديش للبحر ولا غادي، سي اون فوتو خاصها تكون بروفيسيونيل، تكون مقاده، تكون فيها يعني كومون ديريج، تكون اي ريفليت اون بون ايماج وتكون بروفيسيونيل بحال ديال الباسبور ولا ديال هذا، وتكون فيها ان بتي سورير والسلام. هذه لا فوتو. من بعد كنجيو لي زيتود. دونك غندير لي زيتود ديالي افيكتيفمون، شنو قريت، شنو هادي ما نطولش بزاف. الا كانت عندي ليسانس بلا ما ندير بروميير اني، كنشوف دي فوا كيدير بروميير اني ناناني، دوزيام اني نانانا، تروازيام اني نانانا، ماستر عندك ماستر ديريكتومون بلا ما نهضر على البروميير اني ودوزيام اني وتروازيام اني، باك اي لو ماستر. في لي اكسبيريونس بروفيسيونيل الوغ دائما كنبدا بلا بلو ريسونت، ما كنبداش بلا بلو انسيين، لا كنبدا بلا بلو ريسونت. سافو دير اخر اكسبيريونس. دونك اخر اكسبيريونس درت هي اللي كنديرها الاولى. كندير اخر اكسبيريونس كنهضر عليها. الا كنت عندي لي سونتر دابيل شي دونك كنديرهم ان اوردر كرونولوجيك، يعني من الاخر وانا غادا حتى نوصل الاول. الا كانوا دي ستاج الوغ ما نكثرش مني نكون كندير عندي كو دي ستاج. مثلا ما نديرش مثلا انا درت 3 ولا 4 ستاج، ما نكتبش ستاج في البلاصه الفلانيه وستاج في البلاصه الفلانيه وستاج في البلاصه الفلانيه ودرت لي طاش اكومبلير. حيت علاش داك لو ريكروتور كيطلع على السي في كيبان لي فيه بزاف، ولكن مني كيقلب على لو كونتوني كيلقى خاوي. بس لي ستاج نانتيريس با كيلقى في ان سونتر دابيل ديزون لي شوز تيل كي سون. الوغ الا كنت درت بزاف لي ستاج نكتب غير ستاج في البلاصه الفلانيه، ستاج في البلاصه الفلانيه، ستاج في ديبارتمون في الفلاني بوين. حيت لو ريكروتور سونتر دابيل تعلموا واحد الحاجه، راه لو سي في ما يمكنش تكتب سي في واحد بغيتي تدفع به كاع لي بوست. لا، ملي غنمشي ندفع لا بانك سي ان سي في ابار، وملي غنمشي ندفع لاسيورونس سي ان سي في ابار، وملي غنمشي ندفع اون سوسيتي سي ان سي في ابار، وملي غنمشي ندفع لان سونتر دابيل سي ان سي في ابار. راه لو سي في ماشي شي حاجه كنحطوها فت بوغ تو مون وكنصيفطوها. هادي خصكم واحد الحاجه تعلموها، يا ريان دو جينيريك. هادي ديما كنعاودها، سي او كا باغ كا، كل حاجه الي بارتيكولير. قد ما كتبيرسوناليزي. انا ما عنديش نفس السي في، ما كنحطوش في كاع. مثلا انا غنمشي لواحد الكول سنتر، سي ان بتي كول سنتر، سا سيغ ريان باش نحط ليهم واحد لي غرون اكسبيريونس. باغ كونطخ غنمشي لان غرون كول سنتر خصني نحط دي ريفيرونس. غادي نمشي لون سوسيتي خاصني نحط دي ريفيرونس كي سون انتريسون بوغ هذيك لا سوسيتي. دونك ما نحطش بزاف تاع الحوايج، نحاول على حساب. الا كانوا عندي بزاف لي زيكسبيريونس نحط غير لي مو كلي. ولا كانوا عندي تري بو ديكسبيريونس وي لا جي بوزون دو تو ميتر. علاش؟ لانه فريمون يلا عندي اون ولا دو جي بوزون كوميم دو ميتر كيك شوز بور نو با ميتر لو سي في فيد. الوغ في لي سونتر دانتيري جينيرالمون كتحطوا فواياج، حاولوا تحطوا دي شوز كي فو كومون ديريج كي فون فو valoriser qui vont vous valoriser. يعني حط vraiment في les centres d'intérêt des choses qui t'intéressent نتا réellement, parce que il est possible pendant l'entretien مثلا نتا je dis n'importe quoi كتبتي اليوغا يقول qu'est-ce que vous connaissez sur le yoga كتشوفي نتا حيت صاحبك قال لك اليوغا ولا جو نسي با كوا طاحت لك في بالك في هذيك اللحظه وكسبتيها. دونك سي ان بوين نوار.
فريمون لي سونتر دانتيغي حط داكشي اللي انت فريمون كيعجبك وحط شي حاجه اللي تكون تفالوريزي ديك الخدمه ديالك. وكما قلت لكم انا ملي غنمشي نخدم في ان سونتر دابيل ونكتب مثلا كنبغي التنس كنبغي هذا مثلا كتبين انني عندي لو سوفل انني عندي جو سوي ديناميك انني فهمتي. دونك سي امبورطون اوسي هادوك لي سونتر دانتيغي ما داروش غير هكاك. دونك فوالا نتمنى نكون فدتكم في هاد لا فيديو. Si vous avez besoin d'informations, n'hésitez pas à me laisser les commentaires pour justement vous aider à monter votre CV, ou là vous avez besoin de plus d'informations sur le CV, je peux vous aider. D'accord? Maintenant, encore une fois les likes, maintenant les partages. Ou il y a des questions, n'hésitez pas à les mettre dans les commentaires comme ça. Il y a une vidéo carrément une vidéo, pas de souci. D'accord? Sinon, انا راه كنجاوب الناس كاع اللي كيحطوا لي كومونتير. الي نهاركم مبروك، مع السلامه.